السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بالجميع. أدعو الله لكم جميعا بالسعادة في الدنيا والآخرة. البنايات القديمة والآثار، رسم الجدران المتبقية والطوب والثقوب اللي في الطوب والخربشات والقطع المتناثرة والنباتات من بينها بشكل عشوائي. ده هيكون فيلم النهاردة. ملامح وتفاصيل مهمة جدا ليك كرسام. وإن شاء الله تكون استفادة عالية. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. لا علم لنا إلا ما علمتنا يا ربنا، إنك أنت العليم الحكيم. السماء باللون الفاتح اللي من تحت بنحدد البنايات اللي احنا عملناها أو العناصر، سواء كانت بنايات أو نباتات. بنحدد باللون الفاتح زي ما احنا شايفين كده، والألوان لسه طرية بندمجهم مع بعض بشكل سريع فيديك الإضاءة من تحت زي ما نشوف حالا مع بعض الآن إن شاء الله. بعد ما وضعنا اللون الفاتح بندمج ده في ده بالشكل البسيط السهل اللي احنا شايفينه. لسه اللونين لم تجف في الألوان بشكل كبير، لسه في طرية. بندمج هكذا وحافظنا على العناصر اللي احنا حددناها في البداية. والآن شوف معايا وركز في درجات الألوان المبدئية وكيفية وضع اللون بشكل مبدئي للجدران والبنايات اللي أمامنا دي. هتلاحظ إن أنا بحط لون غامق الآن. اللون ده بنحطه في الأماكن المظللة، وبنفس اللون ده هنفتحه بأبيض شوية ونبدأ نحط زي ما احنا شايفين اللون فاتح شوية اهو في بعض الأماكن اللي هي المضيئة شوية أو اللي وقع عليها الضوء، وده هنلاحظه بعد شوية. وطبعا هنضع بعد كده ألوان أفتح شوية من الفاتح ده وألوان أغمق شوية من الغامق اللي احنا وضعناه. بدأنا نحط لون غامق شوية في المنطقة الجزئية دي اللي أنا شغال فيها دي، هتكون يعني مظللة جدا. هي متأخرة شوية عن بقية الجدران فهي مظللة. بنضع الأماكن المظللة، وده اللي بيكون مسؤول عن تجسيم الأشياء اللي أمامنا دي. الفاتح مع الغامق بيبين لك المجسمات. وطبعا احنا بنضع الألوان مبدئيا بدون اهتمام كبير، ولكن حريصين إن احنا نحط أماكن الظل وأماكن الضوء والتفاصيل واحدة واحدة الآخر زي ما نشوف مع بعض. كلها فاتح في غامق. الجدران بألوان الجدران اللي معانا دي درجات من درجات البني. كل اللي بنعمله بنحط فاتح وغامق، وطبعا الجدران اللي متقطعة تحت دي والطوب المتناثر هتكون النباتات بين هذه الأجزاء. هننشئها سريعا بشكل سريع بضربات سريعة. هنشوف الكلام ده. وهنا مجسم خد اللون الظل هنا أيضا. وكل ده لسه ما بدأناش في وضع الملامح والتفاصيل. وحتى نباتات نضع ألوان النباتات بشكل برضو سريع.
وتلاحظ لون فاتح وغامق بالنسبة للأخضر لون النباتات، أيضا فيها أضواء وظلال. وبنضع الأضواء والظلال بشكل مبدئي. وهنا في الجزئية دي شجر كثيف باللون الزيتي الغامق، والأطراف باللون الأفتح شوية. ملينا المساحات كلها ولكن بدون ملامح. الآن يعني هتبدأ رحلة وضع الملامح. نفتح أكتر في بعض الأجزاء ونغمج في أجزاء أخرى، وهي دي قصة الملامح. نلاحظ مع بعض إيه اللي هيحصل الآن. زودنا، شفت الظل اللي زودناه هنا. طبعا هخترب معاكم جدا من الأجزاء دي ونشوف الضربات دي وتأثيرها من قريب. طبعا الجزئية اللي أنا شغال فيها دي كلها على بعضها واخدة دوران خفيف للداخل كده، فلما كان في دوران خفيف خلى الجزئية اليمين مظللة والجزئية الشمال في الضوء. لما انحنت اتجهت للضوء، والجزئية التانية لما انحنت ليم اليمين بعدت عن الضوء فكانت مظللة شوية. لاحظ معايا هذا. بفتح أنا الجزئية دي شوية، ولكن طبعا سايب أماكن ظل الأماكن المرتفعة. وزي ما قلنا دي يعني بنايات قديمة وآثار، ففيها تكسير واضح للطوب والجدران اللي احنا بننشئها دي. طبعا أنا بقسم بشكل سريع كده البلوكات أو قوالب الطوب اللي مبني بها هذه الأشياء. وهنبدأ نلون بعض القوالب الطوب، بعض القوالب باللون أغمق شوية وبعضها باللون أفتح شوية. أما المنطقة المظللة قسمناها برضو ولكن بقيت مظللة. شفت لما اقتربنا؟ وهقترب أكتر الآن إن شاء الله علشان تشوف تأثير هذه الضربات. تأمل، هكذا نقترب. ده تأثير الضربات اللي احنا بنشوفها، أماكن فاتحة وأماكن غامقة، الضوء والظل. ونزود هنا التقصير شوية. وبعض الزخارف المتبقية، بعض الأعمدة. طبعا الأعمدة مرتفعة شوية عن الجدران فواخدة الإضاءة زي ما احنا شايفين أهو. والأماكن العميقة مظللة زي ما هي. ونبدأ نشتغل بدقة شوية. كنا الأول بنضع أضواء والظلال بدون دقة، الآن يعني بنحاول نركز شوية، وخاصة في الأجزاء اللي فيها ملامح زي العمدان، بعض المواسير المتبقية. قصة الملامح الآن نحكيها. إضاءة أعلى وظلال أقوى. نقترب
كل مرة تشوف الضربات كده اللي احنا بنعملها. طبعا الجدارية اللي في الناحية دي مهرية متكسرة، باين عليها القدم. بعض القوالب مفتحها هكذا، وبنحافظ على أماكن الضوء والظل. والفاتح والغامق والأضواء والظلال من نفس الألوان، من نفس الدرجات البنية. بمجرد ما خدنا الحرف الفاتح ده، ظهر هذه المنطقة، هذه الجزئية وكأنها مرتفعة أو متقدمة شوية عن الجزئية المتأخرة. وبعض الثقوب والضربات اللي في الحجارة دي نقترب كل مرة بعد ما نضع الملامح دي، نقترب ونشوف تأثيرات الغامق والفتح. لاحظ معايا، شوف التكسيرات الغامق والفتح. الجزئية دي في الظل حتى الملامح بنضعها بلون غامق داكن مظلل. والأضواء معدية من بين الأماكن المتكسرة، فعاملة إضاءة في بعض الأعمدة. تأمل، شفت الأعمدة المضيئة دي، الشمس طالتها أو الضوء طل هذه المناطق. الجزئية دي مكسورة من الطوبة، فالحرف ده مقابل للضوء، فخد لسعة ضوئية أعلى شوية هكذا، فبينت التكسير بتاع القوالب والخربشات اللي في عوامل التعرية والبنايات القديمة. بمجرد ما وضعنا الضوء والظل، جسور الضوء وجسور الظل، بانت المجسمات. طبعا الجزئية دي مكسورة وفيها الإضاءة معدية كده، هنزود الإضاءة شوية من مصدرها. الإضاءة اللي هي نورت على الأعمدة اللي أمامنا دي، وأضواءنا وظلالنا في هذه المنطقة بتكون بحذر شوية لأنها مظللة. فتحة بانت، الإضاءة الفتحة بان أكتر، وكذلك الأشعة مضيئة أكتر من عند الفتحة، ظهرت وكأنها فتحة بالفعل، في إضاءة وراها لو تلاحظ. مهم جدا وضع الأضواء والظلال، ده اللي بيبين معاك الرسمة بتاعتك، وده اللي بيعمل دهشة للمشاهد لما بيشوف منظرك الآخر، المنظر اللي انت عملته لما بتكون وضعت أضواءك وظلالك في مكانها بشكل صحيح. ده بيعمل لفت نظر ودهشة للمشاهد عندما يرى هذه الأعمال. طبعا المجسمات اللي تحت دي كأن هنا كان في سلم، ولكن السلم متكسر و... ووقعت بعض الجدران وقوالب الطوب المتناثرة، وده بيظهر بشكل واضح من خلال مجموعة أضواء ومجموعة ظلال بنفس الدرجات هكذا. هناك عشوائية واضحة.
والأماكن الموجودة في حديقة هذا المكان، الحديقة المهجورة، وآثار الأشياء، جسور ظل للنباتات، وبضربات خفيفة كده بعرض الفرشة، الفرشة اللي معانا، ولكن بلون اللي هو الأخضر اللي فيه الأبيض ده، هكذا ضربات خفيفة على اللون المبدئي اللي احنا عملناه. احنا الآن بنضع ملامح النباتات والأعشاب العشوائية دي. وهذه الجدرية التي وقعت وهذه الأجزاء أيضا فاتح وغامق تظهر بهذا الشكل. والنباتات من بين هذه الأجزاء. النباتات طغت على هذه الأجزاء، وطبعا العشوائية واضحة، وده اللي هيدينا الأجواء اللي احنا عايزينها في لوحتنا النهاردة ومنظرنا النهاردة. شفت ضربات النباتات، والأخضر تلاحظ هنا الأخضر، النباتات العشوائية اللي هي محدش يهتم بيها، الأخضر بتاعها باهت بهذا الشكل. هكذا من قريب. نزود الأضواء في الأجزاء المقابلة والمواجهة للضوء. نباتات من قريب هكذا بلون أفتح شوية، ضربات بعرض الفرشة، مع الحفاظ على بعض الأماكن اللي ما طلعش فيها نباتات أصلا. وبهذه اللمسات الأخيرة تنتهي رحلة النهاردة. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. وفي الختام أدعو للجميع بالسعادة في الدنيا والآخرة، وعلى أمل لقاء بكم وأجواء جديدة ومنظر جديد ومعلومات جديدة لكم. إني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.